السلام عليكم. معكم studio AutoCAD d'électricité. C'est un cours vraiment nécessaire pour les débutants. غادي نكومونسو نعلمكم شنو هما بلوتو نوريكم شنو هما لي فونكسيوناليتي اللي كاينين في الاوتوكاد. معنا عندنا اوتوكاد 2018. ça c'est line la ligne pour dessiner une ligne. cliquons هنا une ligne ça se dessine par deux points. ça c'est une ligne. تبغي تعاود تزيد هاي ça c'est une ligne. باش نقراو لا فونكسيوناليتي نديرو اسباس. هنا عندنا سي لا بوليلين. Ça c'est polyline. La différence entre une ligne polyline c'est que la ligne وحدها entre deux points. La polyline من sélectionner ça c'est elle sélectionne tout كاع لي بوين اللي درتها. هذا c'est un polyline. عاود يجي موراها le cercle. Ça c'est un cercle. Ça c'est un petit cercle. كاين l'arc كيما كاع لي لوجيسيال تاع لي ديسان. نخرج هنا كاين ريكتانغل كاين ليليبس هاهو جينا باش نعملو باش تسمو اون فورم وهنا عندنا سي اش. هادو سون لي مويان pour modifier. Par exemple, عندك une ligne هنا تبغي déplacer. تجينا تسيليكسيونيها تكليك هنا et tu la déplaces. باغي tu crées une copie. تسيليكسيونيها premier point deuxième point. copie. باغي ديرها une rotation. sélectionner cliquez là dans une rotation par le milieu tiens une rotation. ça باغي ديرها miroir. sélectionnez جينا هنا كاين miroir دير اونتر. راك باغي تكبرها ولا تصغرها تكليكي هنا سبيسيفي هذا بوطون دروا باش تكبرها ولا تصغرها. حنا باغي نصغرو غنديرو بوان 5 بوان 5. نعاود دوكا نردوه كيما هكا. هنا بو اجوستي باغ اكزومبل عندك هادو لي دو غادي اجوستو هادو لي دو. سيليكسيون هذا الاول سيليكسيون الزواج جينا اجوستي لهنا وهذا لا سيليكسيون كلش. باغ اكزومبل غندير اجوستو هذا ça c'est l'extra bon هذه جا منستعملهاش غنستعملو هنا erase باش تسيبريمي سوا tu sélectionnes تكليك على البوطون سوبريم في الكلافي تاعك ولا سيليكسيونيها وتجينا هاهي erase تقلعها bon now c'est le texte. on fait un texte n'importe quel studio AutoCAD électricité. هنا انا زومي لا تعاود تزومي باش تزومي بهاديك الرولات اللي جايه في الوسط في الاسود. بون جاك لو تكست صغير تكليكي هنا وتكبر التكست studio AutoCAD électricité. هنا لي ديمونسيون هنا كاين لي كوتاسيون. هنا هادي شي كوتاسيون لي جينيرالمون منستعملوهاش. الكوتاسيون لي نستعملوها هي اليني. هادي هي الكوتاسيون لي نستعملوها. الكوتاسيون لي نستعملوها باغ اكزومبل عندك
ان ريكتونغل بين نعرفو لا لونغور تاعها شحال نجي هنا ندير انيميت هاهي نكون هذا يكون نجي هنا عندي 13.60 سي بون هادي نسيليكسيونوها كليكو بوطون دوا نبدلولها لي بروبريتي تاعها باغ اكزومبل معجبنيش نبدلو لي بروبريتي تاعها سي بون هنا عندنا لاين و ارو نمشي هنا الحاجة الأولى غادي نروحو للتكست التكست هنا عندنا سي 14 تجي هنا دير موديفيكاسيون كلارون 14 هادي هنا لو تيب اسم البار ولا انوتاتيف نبدو لي راهم عندنا بارفوا تلقى سكون ابل ايزو 25 هنا عليم اكسترا لاين هنا اوف ها اوف هادو اللي قلعتهم هادي و دوزيام بلات سي هادو غادي نشونجي هاد لو ستيل هاي لاين ان ارو تجي هنا و تبدله باغ un clic architecture. Le premier et pour le deuxième. Bon, par exemple, le dimension تاعه ما عجبتكش. هو الديمونسيون تاعنا 0.18 ما عجبتكش باش تزيد تكبرها جينا par exemple la 3 0.3 هاهي هي ça c'est pour les cotations. Par exemple, on a une autre cotation. هذه لا دوزيام. دونك عندنا هذه لا كوتاسيون اللي حنا موديفيناها. أنا باغيين هاد لي كوتاسيون تولي كيما هادي. نجو نسيليكسيونوها نجو عند هادي. هاهي. كوبي لي بروبريتي. سي ماتش بروبريتي. هاهي. جو كليك إيسي. نجي هنا هاهي نسيليكسيونيها. جي كوبي لي بروبريتي تاع هادي. هنا كي انسيري ان بلوك. هنا سي كري ان بلوك. باغ اكزومبل اللي باغي هادو لي كوتاسيون مع هادي يولي بلوك واحد. نولي علاش نديرو بلوك واحد نولي اشاك فوا ولا باغ اكزومبل لو تكست غادي نديبلاسي هنا او ميليو غادي نصغرو شويه باغ اكزومبل انا باغي هادي لو ستوديو اوتوكاد الكتريسيتي انا باغي نردوها بلوك واحد باش كي نديبلاسوها يديبلاسي لنا بلوتو يولينا كاع هذا اليمون واحد دونك غادي نسيليكسيونوهم ونجي هنا كليكي هيا كرييت كري ان بلوك جو كليك ايسي غادي يخرج لي هنا نكتب ستوديو اوكي دونك غادي نولي كي نكليكي عليه يولي بلون واحد جو في كوبيي هاي سي جو لو كوبي غادي يولي اليمون واحد هنا لي لايرز هادي شهر غادي نحلها هنا عندنا صا سي ديفون بوينت اذا باغ اكزومبل انا باغي نزيدو واحد هادو لاش نستعملوها باغ اكزومبل عندي ان باتي عندي هذا لو باتي تاعنا الباتي تاعنا فلوس هذا لو باتي تاعنا الباتي تاعنا فيه بليزيوغ إيليمون باغ اكزومبل فيه لو ريزو تاع الغاز هذا هو الريزو تاع الغاز اللي راه فايت باغ اكزومبل الريزو تاع الغاز راه فايت كيما يوتيوب فايت لو ريزو تاع الغاز ça c'est le réseau تاع الغاز غادي نجيو هنا نبدلو لي بروبريتي تاعه باش يولي ولا
باغ اكزومبل سيليكسيونينا نجي بدلنا الكولور تاعه باغ اكزومبل دا جينيرالمون نستعملو الكولور جون نجي هنا كوبي تاعها كوبيتي طلع بعد نجي هنا كوبي بروبريتي نمشي على تكست نجي كلاس ندبلاسي هنا هذا layers 0 سي قاعد اي واحد نكليكي عليه هو راه في layers 0 احنا شنو غادي نديرو هنا ici غادي يخرج لنا كاع لي layers اللي كاين صحيح وفاكري واحد جديد نسموه باغ اكزومبل غاز نكريو واحد اخر نسموه الكتريسيتي نكريو نشتريو باغ اكزومبل نسموه لو ريزو دو كل واحد عنده لي بروبريتي تاعها حنا باغ اكزومبل نديفيرونسيو الحاجه الاولى نديفيرونسيو باغ اكزومبل با لي كولور لو نديرو دو بلو le gaz automatiquement ce sera le jaune, l'électricité ce sera le rouge. Allez, c'est bon, non, je vais faire. هذا الريزو تاع الغاز الريزو تاع الغاز كيفاش ندير باش نرده في اللايرز تاعه سنديرو جو في سيليكسيوني كاع لو غاز لو ريزو تاع الغاز ندخل هنا داخله في الغاز دونك هنا راه لاير زيرو غادي كي نكليكي على لو ريزو هذا غادي يولي لنا هنا غاز بون باغ اكزومبل عندنا لو ريزو ديال الكتريسيتي راه تراسي كيما هكا هذا لو ريزو ديال الكتريسيتي ونكتب هنا الكتريسيتي électricité. Bon, électricité, je vais changer en rouge. هذا l'électricité, je vais faire ce type. Je vais changer les propriétés terrain. On va vu en avec un carré ici plutôt différent هذا l'électricité donc راني باغي هذا التيب هذا لو ريزو تاعي راني باغي ندخله لايرز تاع l'électricité نجي هنا سيليكسيوني ليكريتور تاعي نجي نردهم électricité automatiquement il a pris les propriétés de l'électricité de même اذا راني باغي ندير le résultat du gaz rafet مع الغاز مع الماء le résultat du gaz rafet plutôt le résultat du الماء rafet مع تاع الغاز bon je copie le texte هنا نكتب O EAUX bon نجي هنا سيليكسيونيهم وردهم فلو دونك هنا شحال عندنا ريزو ديليكتريسيتي ديفيرون ريزو ديليكتريسيتي راه عنده لايرز تاع وحده ريزو تاع الغاز وحده ريزو تاع الاو وحده وهذا لو ريكتونغل بلوتو لو باتي راه في اللايرز تاعه واحده
باغ اكزومبل راني باغي نخدم ان بلون تاع الغاز، شندير باغ هو عندي كوبي اللي باغي نخدم، اللي باغي نخدم غير الغاز وحده، الماء لو والالكتريسيتي ما نستعملهمش. شندير نجي هنا عند لو الكتريسيتي، شندير نقلع الاو نقلع الالكتريسيتي، الريزو او الكتريسيتي راهم كي. بغيت نعاود نردهم نجي هنا باغ اكزومبل راني باغي ندير اون موديفيكاسيون على لو باتي، نجي هنا جو سيليكسيوني لو باتي، هنا لو ريزو هذا بليتو هذا، نجي ندير له لوك، نقفله، كي غادي نقفله اوتوماتيكمون ميم با سوبريم، سيرت سيليكسيونات صافي ندير سوبريم، هاهي مبغاش تسوبريم، علاش لو فيشي شغادي راه مقفول في الديسان، غادي جو بو سيليكسيوني ميم با ديبلاسي، هادي غير باش تعرف. دونك غنديرو ان ريكابيتولاتيف صغير. لوطوكاد تاعنا واش فيه؟ بور ديسيني عندنا اون لين، عندنا بولين، عندنا لو سيركل، عندنا لارك، عندنا لو ريكتانغل، عندنا ليليبس، صحيح؟ هادي لو غاديون، هاديك لاشور سي. Pour modifier عندنا سي ديبلاسمون، بور ديبلاسي سا بور كوبيي، هادي اللي غادي نحكيكم على واحد اللي تحقوها، هادي بور فار اون روتاسيون، هادي بور كريي اون ميروار، هادي بور اجوستي، هادي بور سوبريم، وهادي بور بيكون عندك ان بلوك غادي تحل البلوك تاعك. هنا لو تكست، وهنا عندك اليني جينيرالمون ما نستعملوش لاينر، نستعملو الاليني، بون. وهنا عندنا لي لايرز تاعها، نعملو ديفرون لاير. هنا عندنا انسيرت باش تانسيري كلكو شوز، هنا عندنا ان بلوك، هنا سي بور كوبيي لي بروبريتي، هنا بور موديفي لي كولور، موديفي ليبيسور، هادي بور موديفي لو تيب تاع لا لين اللي بغا يستعملها، هادو جينيرالمون اللي ما نستعملوش، اللي ما نستعملهاش ماش باين كتر عليكم. هنا عندنا انسيرت صح بور انسيري كلكو شوز، هنا عندنا باغ اكزومبل 11 هنا باغ اكزومبل بغيت تانسيري اون ايماج راك باغي ترسم عليها، نجي هنا ندير 11 باغ اكزومبل برومييرمون وتليت، بون باغ اكزومبل عندك هاد البلون راك باغي ترسم عليه، تجي هنا الحاجة الأولى اللي غادي ديرها صح كاين هادي صح نعاودو نحلوه عرفتو باش نخدمو خلاص. باغي نرسم الحاجة الأولى دير تجي هنا تخير بوان غتبدا هنا دير F8 باسكو علاش غادي يقعد عندي دي F8 باش نخدمو مود أورتو، سي بون. نديرو ان بيتي ديسان باش تعرفو كومون ديسيني. هنا نرسمو في لاطوات، خلاص نرسموها هانيا. باغ اكزومبل هذا انا باغي نخدمو عليه، هذا هو البلوك تاعنا، شندير on va le sélectionner en vert، كاين دو كاين en vert ولا en bleu، كي نجبد على لا دروات سي en bleu، كي نجبد على لا غوش سي en vert. على لا دروات جو دوا لازم
كاع هاد لي زيليمون sélectionner. Ça là, la gauche, là. La gauche, une fois que je touche quelque chose, automatiquement, elle va être sélectionnée. Donc, je vais sélectionner ça. On va déjà créer un bloc, semi-bloc. Avec le bloc, je vais l'utiliser, copier. Ah, j'ai là. Ouais. Copier le deuxième bloc. Là, les cheveux, on copie un. J'ai là, il y a F8. Ça, c'est vitesse. Ça, c'est comment dessiner, madame. Voilà, là, on a déjà. هذه غنهضر صغيرة باش كيفاش تصم sur un plan ولا sur une image تاع جوجل ولا جوجل ايرث باش تخدم عليها لو ريزو تاعك. كيما هنا هذا ستا 3 لوجمون درنا حنا عندنا 3 بوست. عندنا بروميي بوست ايسي، لو دوزيام بوست راه هنا، لو تروازيام بوست راه هنا. هذا ستا بروجي خدمت هنا. La résidence le poste avec un alimenté, ce sont des alimentations du bloc. Voilà le deuxième, il a alimenté le bloc. Le troisième, il a alimenté les tours. Donc, c'est un plan simple, automatiquement, on a un plan d'étude. On base qui comme là, j'ai dessiné un plan conforme à l'exécution. On dit, un Google Earth ou n'importe quel logiciel باش نعرفو باش نرسمو le plan تاعنا. soit scanner le plan d'étude تخدم عليه إذا كان vraiment juste. إذا ما كان juste je préfère تخرج في لي تيران تدي لي كوتاسيون تاعك تدي même les distances تاع البلوك. البلوك تدي لي ديستانس تاعه هكا على الأقل باش تكون بو سيغ. هادي دونك شفنا هو نسيرش صح. هادو جينيرالمون ماشي ما تستعملهمش افيك لو طون عادة تبدا تتعلم. كنا ندخل نيفو هذا مادابيا منكترش عليكم. دونك سي ان بو دو تو كيما نقولو. اي بون جورني. ميرسي.